تحية الوطن، تحية جمهورية مصر العربية الطبعة الأولى في قناة دريم، وهذا أحمد المسلماني يحييكم. السلام عليكم. ذكرى ثورة 30 يونيو المجيدة، كل عام ومصر بخير. 31 يونيو ثورة استعادة الأمل. في 30 يونيو 2013 خرج الشعب من أجل قتل اليأس والإحباط، استعادة الأمل، استئناف الحضارة. بعد أن أوشكت مصر على الغروب عادت مصر من جديد في 30 يونيو. كل عام ومصر أكثر أمنا وأعلى مجدا. لماذا تريد اليونان تغيير اسم جمهورية مقدونيا؟ كان في دولة حضراتكم اسمها يوغوسلافيا أو الاتحاد اليوغوسلافي، دولة مهمة جدا جدا في منطقة البلقان، اللي هي منطقة مهمة جدا وخطيرة جدا في جنوب وجنوب شرق أوروبا. المنطقة دي فيها صراعات لا تنتهي، إثنيات وعرقيات وقوميات، والجماعة دول موجودين هنا والجماعة دول عندهم ناس من قومية تانية، خليط من القوميات والأجناس والأعراق والمذاهب صعب جدا في البلقان. يوغوسلافيا في قلب البلقان. أوائل التسعينات انهارت يوغوسلافيا وتفكك الاتحاد اليوغوسلافي، ولقينا بقى حروب البلقان، حرب البوسنة والهرسك، حرب كوسوفو، وأيضا استقلال جمهوريات أخرى كانت أقاليم في جمهورية أو الاتحاد اليوغوسلافي. من بين الدول اللي استقلت بعد انهيار الاتحاد اليوغوسلافي هي دولة مقدونيا أو جمهورية مقدونيا. هي دولة صغيرة مساحتها 25,000 كيلو متر مربع، قد لبنان مرتين ونص. العاصمة اسمها سكوبيه، وعدد السكان 2 مليون وشوية، يعني دولة صغيرة لكنها في مكان مهم من العالم. لما اتأسست أو استقلت دولة مقدونيا أو جمهورية مقدونيا حصل احتجاج عند اليونان اللي هي الدولة المجاورة لدولة مقدونيا. طيب اليونان اللي هي عضو الاتحاد الأوروبي، اللي هي عضو الناتو، اللي هي دولة لها تاريخ كبير جدا في المنطقة والعالم، ليه اليونان احتجت على مقدونيا؟ هل هو خلاف على بترول، على غاز، على منطقة جغرافية متنازع عليها، على نفوذ في إقليم معين؟ الحقيقة أغرب أنواع الخلاف في العلاقات الدولية المعاصرة أو المشكلات الحدودية المعاصرة. اليونان احتجت على اسم مقدونيا، إن مقدونيا ما تتسماش بهذا الاسم فقط، لا يوجد أي احتجاج آخر من اليونان على مقدونيا إلا إن ليه اسمها مقدونيا. فمقدونيا قالت طب نغير اسمنا شوية وخلوها في الأمم المتحدة جمهورية مقدونيا اليوغوسلافية السابقة. طبعا اسم صعب جدا. برضو اليونان مش موافقة على هذا الاسم، جم ياخدوا شعار شمس فيرجينيا، شعار مشهور في المنطقة هناك. احتجت اليونان، فمقدونيا لغت هذا الشعار. المطار اللي عملوه في العاصمة سموه مطار الإسكندر الأكبر المقدوني. احتجت اليونان، غيروا اسم المطار من الإسكندر الأكبر باسم مطار سكوبيه. كل ما يعملوا حاجة اليونان تقول لا، إما إنهم يتراجعوا وإما إن المشكلة تستمر. في مفاوضات محتملة مع الاتحاد الأوروبي، مع الناتو، اليونان لا، مش هيتفاوضوا الاتحاد الأوروبي ولا ناتو ولا يدخلوا هذه المنظمة ولا هذه المنظمة. ليه؟ لما يغيروا اسمهم الأول. فمقدونيا فيها طيارين، طيار بيقول مش هنغير اسمنا زي ما احنا مقدونيا، طيار تاني بيقول احنا ممكن نغير اسمنا علشان نخش الاتحاد الأوروبي ونخش الناتو. الروس بيضغطوا مش عايزينهم يخشوا الناتو، انما في تيار قوي جدا ميال للدخول الى الناتو وللدخول الى الاتحاد الاوروبي. طيب اليونان ايه اللي مضايقها في اسم مقدونيا؟ اللي مضايقها الثقافه، الحضاره، ان الحضاره المقدونيه والثقافه المقدونيه والحضاره الاغريقيه والفلسفه الاغريقيه كل ده تراث اليونان. فاليونان مش عايزه شركاء ولا ورثه لهذا التراث الحضاري والفكري والفلسفي والعقلي إلا اليونان.
فما حدش يسرق الإسكندر الأكبر لأن اليونان تعتبره يوناني، وما حدش ياخد أسماء تتعلق بالثقافة والحضارة المقدونية الإغريقية القديمة. عشان كده محتاجين على إن البلد يبقى اسمها مقدونيا. الأمر الثاني، في إقليم شمال اليونان اسمه مقدونيا، ده أحد أقاليم اليونان. فإزاي يبقى عندهم إقليم اسمه مقدونيا جنب دولة اسمها مقدونيا، وهم أصلا حضارة وثقافة وفلسفة مقدونيا كانت عند اليونانيين، وبالتالي لابد يغيروا اسمهم طبقا لليونان. البرلمان اجتمع قريب منتصف 2018 وقال خلاص نغير اسم مقدونيا ونعدل فيه شوية عشان ما نزعلش اليونانيين، وعلشان نخش الاتحاد الأوروبي ونخش حلف شمال أطلسي اللي هو الناتو. عرضوا 5 أسماء يتغيروا إليها، هيحافظوا على كلمة مقدونيا لكن يضيفوا كلمة يميزوها عن إقليم مقدونيا في اليونان. البعض قال مقدونيا الجديدة، والبعض قال مقدونيا الشمالية، والبعض قال مقدونيا العليا، والبعض قال مقدونيا سكوبيه نسبة إلى العاصمة سكوبيه. وفي نهر في مقدونيا طرح أن يكون فيه اسم متعلق بهذا النهر اسمه فردار، فلك يبقى مقدونيا فردار. يبقى 5 أسماء، يا هيتغير اسمها لمقدونيا فردار، يا مقدونيا سكوبيه، يا مقدونيا الجديدة، يا مقدونيا الشمالية، يا مقدونيا العليا. دول ال5 أسماء اللي مطروحين. لكن المعارضة في مقدونيا بتقول مش هنغير اسم البلد، مش هيبقى اسم تابع لليونان، ولابد يكون في استقلال وطني. إنما في الواقع المنطقة دي منطقة صعبة جدا. جو بايدن نائب الرئيس الأمريكي لما زار المنطقة من قبل قال في كوسوفو أما يعني تعبت هذه المنطقة من الصراعات العرقية اللي موجودة فيها، عرقية، إثنية، مذهبية، قومية، طائفية، كل أشكال الصراع اللي موجودة في البلقان. المنطقة ما تعبتش من هذا الصراع، لكن يبدو إنه التاريخ صعب جدا إلغائه، وإن الصراع على الملكية الفكرية للحضارة والثقافة هو صراع حقيقي وجاد، وإن موقف اليونان مش مجرد غلاسة على مقدونيا، إنما صراع حقيقي من يمتلك جزء من تاريخ العقل الإنساني، جزء رئيسي من تاريخ الفلسفة الإنسانية، جزء رئيسي من تاريخ العقل البشري. اليونان تحتج على اسم مقدونيا، ومقدونيا تطرح 5 أسماء بديلة. على مساحة 3000 فدان أمريكا تقيم أكبر قاعدة في الخارج على أراضي كوريا الجنوبية. قبل كده قلت لحضراتكم إنه سنة 50 51 52 53 دي سنوات الحرب الكورية اللي انتهت بتقسيم كوريا إلى كوريا الشمالية وكوريا الجنوبية، والسوفييت كان عندهم نفوذ في الشمال والأمريكان نفوذ في الجنوب. من 70 سنة في قاعدة عسكرية أمريكية كبرى في قلب العاصمة سول. فعاصمة كوريا الجنوبية موجود فيها قاعدة من 70 سنة، لكن القاعدة ديت بدأت تضايق الناس لأنها في حي راقي جدا أرقى أحياء العاصمة. فالسكان والمواطنين بقوا متضايقين من إن في نفوذ أمريكي إلى هذا الحد، وإن هم محتلين مساحة كبيرة في أرقى أحياء العاصمة، وإن الجيش الأمريكي داخل خارج على هذا المكان. فالأمريكان بدأوا يفكروا مع الكوريين الجنوبيين إن هم يبعدوا شوية عن العاصمة ويسيبوا الحي الراقي ده ويروحوا يعملوا مركز عسكري جديد جنوب العاصمة. وراحوا مكان 70 كيلو جنوب العاصمة سول وعملوا هناك قاعدة عسكرية أمريكية. إنما هذه القاعدة طبقا لتقارير عسكرية متعددة هي أكبر قاعدة أمريكية في الخارج على مساحة 3300 فدان. هذه المساحة الكبيرة لما هنشوف بعد كده في الفيديو اللي بثته محطة يورو نيوز هنلاقي إن في نوادي اجتماعية، في مؤسسات، في ملاعب، في مساحات شاسعة جدا لهذه المنطقة العسكرية الأكبر خارج أمريكا. البعض بيقول إن كده أمريكا بتنسحب من كوريا الجنوبية، إنما أمريكا بتقول لأ، مفيش انسحاب. حتى بعد لقاء كيم زعيم كوريا الشمالية والرئيس ترامب مش ابتعاد لأمريكا من كوريا الجنوبية،
إنما كده أحسن إن في قاعدة جوية جنب القاعدة الجديدة تكثيف القوات أثناء إدارة الأزمات أو تسيير العمليات. أنسب يكون القاعدة الجديدة جنب القاعدة الجوية، وإن الاتنين يكونوا خارج العاصمة سول، وبالتالي ده مش انسحاب من كوريا الجنوبية إنما إعادة تمركز في كوريا الجنوبية. السؤال دلوقتي، هل وجود قواعد عسكرية أمريكية في كوريا الجنوبية من 70 سنة وحتى الآن يعتبر حماية لكوريا الجنوبية ولا نفوذ وسيطرة في كوريا الجنوبية؟ الإجابة عند أغلب المحللين الاثنين. تعتقد كوريا الجنوبية أنه حماية وهو حماية، ويعتقد الآخرون أن هو سطوة وسيطرة ونفوذ، وهو فعلا فيه من السطوة والسيطرة والنفوذ الكثير. في الأوقات اللي الدول تدخل فيها في محن كبرى زي التقسيم ونفوذ أجنبي من كل اتجاه، في هذه الحالة الحقائق والبديهيات بتكون عرضة للتساؤل وإعادة التساؤل والخطر في الإجابة. لهيب السماء الذي بدأ قبل الحرب العالمية الثانية، الدفاع الجوي المصري في 80 عاما. 1938 أول الدفاع الجوي المصري. 1968 التأسيس الرسمي لقوات الدفاع الجوي في مصر كفرع مستقل داخل القوات المسلحة. 30 يونيو 1970 عيد الدفاع الجوي اللي فيه أسقطنا طائرات الفانتوم، أكثر من 300 طائرة فانتوم، وأكثر من 20 طيار إسرائيلي تم أسرهم. في هذه المعارك كان سحق مستمر للعدو على مدى أسبوع أسطوري خلى كليات كتيرة في العالم تعيد دراسة هذه الحرب المذهلة جوانب من حرب الاستنزاف ثم حرب أكتوبر فيما بعد. قوات الدفاع الجوي بتحتفل في 30 يونيو من كل عام بهذا العيد العظيم اللي فيه تم كسر غرور العدو، واللي فيه تم التمهيد للانتصار، واللي فيه أيضا كان العمل الأسطوري العظيم بناء حائط البطولات أو حائط الصواريخ. المشير محمد علي فهمي العظيم هو مؤسس وأول قائد للدفاع الجوي في مصر، وقوات الدفاع الجوي قوات لها تاريخ مجيد ضمن العسكرية المصرية الماجدة والعريقة. فكل عام وقوات الدفاع الجوي المصرية بكل التألق والتقدم والمجد. 80 سنة على قوات الدفاع الجوي المصرية منذ أول مدفعية مضادة للطائرات عام 1938 وحتى 2018 وحتى عقود وقرون وألفيات قادمة في عمر وطننا العظيم. حفظ الله الجيش، حفظ الله مصر.